انت باكر مباراة المنتخب العراقي مع شقيق المنتخب السعودي، من توصل الى انه ممثل الامين عام الامم المتحدة بالعراق باكر بلاسخارت تريد تحضر مباراة، انا هاي هم رسالة للعالم انه كاس الخليج من صار بالبصرة انطى رسالة ايجابية لكل العالم انه هذا انفانتينو وجوده بافتتاح البطولة هم ايضا رسالة. حقيقة هذه الرسالة يشكر، انا اقولها بكل فخر، يشكر عليها سمو الشيخ حمد بن خليفة اللي وقف ويانا موقف حقيقة مشرف بانه تكون البطولة بالبصرة، طبعا مع احترامنا لكل الاخوة بالخليج والاتحادات الخليجية موقفهم واحد وداعم، لكنه هذا الرجل انا امانه تواصلي معاه شخصيا رغم انا بعيد عن الاتحادات وبعيد عن هذا، لكنه وعدنا واوفى انه نعمل سويه من اجل ان تكون بطوله الخليج بالبصرة. هذا حق يجب ان يذكر، كل شخص وقف ويانا. الاخوة جميعا، قلت لك بهاي الجولة اللي حكينا بيها في رمضان المبارك، مو السابق يمكن اللي قبله، انه كل الاتحادات الخليجية ابتداء بدينا من الكويت الى دولة الامارات الى الاخوة بالبحرين الى سلطنة عمان والاخوة السعوديين، واخيرا استقرينا بالدوحه، كانت قرعه كاس العرب. الكل هي في ذيك الجولة قالوا خلاص احنا عازمين ان نكون متواجدين في كاس الخليج بالبصرة.